بسم الآب والابن والروح القدس إلهنا الواحد أمين. تحتفل الكنيسة اليوم بتذكار رسول عظيم جدا، وهو أحد الاثنى عشر، وهو الرسول يوحنا الحبيب. وهذا الرسول أكتر شيء أو أكتر صفة تميزه هي صفة المحبة، وهو أكتر واحد كتب سواء في رسائله أو في إنجيله أو في سفر الرؤيا. 3 حاجات اللي هو كتبهم كان يختص بهذه الصفة، وهي صفة المحبة. وبالتالي الكنيسة حطت لنا النهاردة الجزء اللي اتقرأ علينا لما المسيح إلهنا بيقول لسمعان بطرس بعد ما أنكره: يا سمعان ابن يونا أتحبني؟ يا أحبة، لو جينا بصينا للسماء بعد انقضاء الظهر وطلعنا فوق، ربنا يدينا كلنا نطلع، مش هتلاقي فوق أي نوع من أنواع الخدمات، مش هتلاقي مدارس أحد، مش هتلاقي اجتماعات، بس هتلاقي شيء واحد فقط فوق، هو الوحيد اللي موجود، هي المحبة. عشان كده المسيح إلهنا لما جه ادى آخر وصية ليه ويقول كده: هذه هي وصيتي. يعني تحس ان هو بيقول لك: انا بعد ما علمت اكثر من 3 سنوات، لكن انا مش عايزكم تطلعوا غير بالآية دي فقط. هذه هي وصيتي. ايه يا رب الوصية دي؟ ان تحبوا بعضكم بعضا. يقول: بهذا يعلم الجميع انكم تلاميذي. الناس يا أحب عشان تعرفنا ان احنا ولاد السيد، ولاد الملك، ولاد الاله الجميل ده، يجب ان نحب بعضنا بعض. بهذا يعرف الجميع انكم تلاميذ. والمحبة اللي يقصدها ربنا هي مش المحبة المزيفة او المحبة المشروطة. ساعات ممكن اقابلك تديني وش كويس لكن القلب يضمر شرا. ممكن تقابلني بوش مبتسم لكن من جواك انت في غضاضة بيني وبينك. المحبة دي لا يقبلها الله. ايضا هناك محبة مشروطة. تحبني احبك، ما تحبنيش انا مش هحبك. اتعاملت معايا كويس هعاملك كويس، لكن اتعاملت معايا وحش هعاملك وحش. بتقول لي: ما انا اهو بحب، يعني تقول لربنا انا بحب اهو، يا ربنا يقول لك: المحبة دي ملهاش اي قيمة عندي. لكن انت يا رب عايز انهي محبة؟ قال لك: عايز المحبة الغير مشروطة، اللي هي انا ماليش دعوة بالطرف الاخر، هو هيقدم لي محبة نتيجة اللي انا اديت له محبة ولا لا. هو ماليش دعوة، انا بدي محبة لكل الناس لكن مش مستني رد الفعل. احنا مشكلتنا يا احبة ان احنا بنستنى رد الفعل. بتقولنا كتير في الاعترافات، تقول: يا ابونا انا اديت محبة لحد معين بس قبلها بجحود، قبلها بحاجة وحشة، استمر اديله محبة؟ نعم، لأن هذه هي المحبة التي علمها لنا المسيح إلهنا. جاء إلى الأرض أحب الجميع، كانش بيعمل حاجة وحشة. شاف مرضى الناس وقوم أمواتهم وطبطب على كل واحد فيهم، وجم في الآخر قالوا إيه؟ قالوا: اصلبوا اصلبوا. هي دي نتيجة المحبة اللي أنا اديتها لكم؟ انتوا وحشين، انتوا ما عملش كده. طلع على الصليب قال إيه؟ اغفر لهم يا أبتاه. هذه هي المحبة التي قال عنها بولس الرسول: المحبة لا تسقط أبدا. هي المحبة الغير مشروطة. أنا بدي المحبة عشان سيدي علمني كده، أنا بدي المحبة عشان هو قال لي كده، لكن الطرف الآخر يردها لي إزاي أنا ماليش فيه. هو حر، يقدمها لي شيء كويس خير وبركة، قدمها لي شيء مش حلو ماليش دعوة، ماليش دعوة. أرجوكم افهموا الحتة دي. في نوعين من المحبة موجودين في الكتاب المقدس، بس هي اللغة العربية شوية مخلية الاتنين اسمهم محبة، لكن هي في اللغة اليوناني مفصولة.
النوع الاولاني المشروط اللي قلت عليه، اللي هو تحبني احبك، ما تحبنيش مش هحبك، ده اسمها محبة، دي اسمها الفيلو، ودي ما عليهاش بركة، مهما قدمت فيها ما تاخدش بركة خالص. انما المحبة التانية اللي هي بولس الرسول قال عنها لا تسقط ابدا، دي اسمها الاغابي، الغير مشروطة، الذي عملها المسيح زي ما بقول لكم. هي دي اللي تاخد عليها بركة، يقول عنها لا تسقط ابدا، يعني لازم تاخد بركتها على الارض وفي السماء. لازم محبة غير مشروطة. واحدة ست كبيرة كده كنت بخدمها في شرم الشيخ، فكنت دايما معتاد ان انا كل شهر بروح اغير لها الانبوبة بتاعتها. فانشغلت معرفش في ايه كده، فقعدت فترة مش ما رحتش غيرت لها الانبوبة. بس كانت ست جميلة قوي، كانت تحب كل جيرانها، تحب كل اللي حواليها. هذه السيدة اتأذت كتير من ولادها، سابوها وبيعملوها وحش، لكن كانت تحبهم لأقصى درجة. حتى بعض جيرانها كانوا يضايقوها، لكنها كانت تصنع خيرا معهم. كانت قلبها حلو قوي. فقعدت فترة نسيت موضوع الأنبوبة ده خالص، حتى حوالي 6 شهور. فبعد 6 شهور شفتها بالصدفة في الكنيسة، افتكرت ان انا الموضوع ده انا اسيه بقالي فترة. فرحت اعتذر لها، اقول لها معلش حقك عليا، انت عملتي ايه؟ طيب ما تقدرش تشيلها. قالت لي صدقني يا ابونا الانبوبة بقالها 6 شهور ما فضيتش. قلت لها هذه هي نتيجة المحبة اللي انت بتقدميها للي حواليك، لا تسقط ابدا، لازم ليها بركة. خلت الانبوبة فيها غاز طبيعي شغال ما بتخلص. الله يا أحبة هو عايز القلب ده، لأن القلب ده هو الذي يورث السماء، هو هتلاقيه في السماء. مش المحبة المزيفة، مش المحبة المشروطة، مش المحبة الضعيفة، ما تلاقيش الكلام ده في السماء. في السماء مش هتلاقي غير هذه المحبة العميقة التي بلا شرط. وأكيد النهاردة لما بنتكلم على قديس يوحنا، هو تعلم الحتة دي مش بس فقط بسماعه المسيح لما قال هذه هي وصيتي أن تحبوا بعضكم بعضا، لكن أعتقد هو سمعها كمان من قلب المسيح حينما اتكأ على صدره وقت العشاء. سمع قلب المسيح بيقول كده: أنا حبيت العالم كله، عايزكم أنتوا كمان تحبوا العالم. هذا الرسول العظيم اتكلم على المحبة لأنه شاف المسيح إلهنا وهو يصنع هذه المحبة، وكأنه عشان هو الوحيد يا أحبة اللي وصل مع المسيح إلى الصليب، شافها عمليا. كيف أن هذا الإله الجميل بعدما أعطى كل الناس أشياء جميلة أنكروه وصلبوه، وهو واقف الوحيد من ضمن ال12 اللي كان تحت الصليب، وسمع المسيح وهو بيقول اغفر لهم يا أبتاه. اتعلم هذه المحبة عمليا. ازاي ان حتى لو اللي قدامي بيعاملني وحش انا هعامله حلو، حتى لو اللي قدامي بيكرهني انا هديله محبة، حتى لو اللي قدامي بيسبب لي تعب انا هديله محبة، لان هي دي مسيحيتنا. في يوم من الايام لما عملوا لقاء مع زوجة الشهيد بتاع المرقصية، والمذيع بيسأل الست دي بيقول لها انت تنتقمي ازاي من اللي قتل جوزك؟ فوجئ بالرد اللي ردته عليه. قالت له ايه؟ قالت له انا مسامحه القاتل. الراجل كان هيتجنن. قال المسيحيين دول من انهي جنس؟ انتوا معدنكم ايه؟ كنت عايز اقول له عشان سيدنا علمنا كده، سيدنا علمنا كده، قال هذه هي وصيتي ان تحبوا بعضكم بعض. هي دي المحبه اللي تقدر تشفي. صدقوني عايز اقول لكم على حاجه، يعني ساعات لما حد يضايقك، ساعات تقعد تغلي جواك وعايز ربما توصل للانتقام، تقول لي انا مش لاقي حاجه تبرد ناري.
عارف ايه اللي يبرد نارك؟ تستغرب من الكلمة اللي هقولها لك دلوقتي. سامحه. تقول لي المسامحة هي اللي تبرد ناري؟ ده أنا عايز أنتقم. أقول لك فعلا. طب جرب كده إنك تسامحه، بس سامحه من قلبك. يعني مسامحة حقيقية. هتلاقي نفسك ارتحت خالص. صدقني هتلاقي نفسك ارتحت راحة غير عادية، وجالك كده سلام في قلبك غير عادي. مفتاح سر بديهولك دلوقتي هيخليك مرتاح. دايما تلاقوا الإنسان اللي مش بيشيل في قلبه من حد إنسان طاير، هو مش موجود على الأرض. شلنا من بعض وإن احنا نزعل من بعض وناخد على خاطرنا من بعض، ده يتقلك، يخليك تقيل. انت مش عارف تطلع لفوق، تقيل. الإنسان اللي مش فارق معاه أي حاجة من الحاجات دي إنسان طاير. أسألك سؤال وأسألك سؤال بسيط صغير يعني. هو أنا لما حد بيغلط فيا ويغلط فيك، أنت بتزيد أو بتقل؟ يعني واحد جه دلوقتي اداك كلمة وحشة، ضايقك بكلمة، أنت بتزيد أو بتقل؟ ولا حاجة، ولا حاجة. خلاص سيبه يغلط زي ما يغلط، تفرقش معاك. صدقوني احنا كتير واحنا ماشيين في الشارع ناخد شتايم قد كده، يا قسيس يا كذا، يا قسيس يا كذا. بس يلاقونا نعمل حاجه غريبه، اقعد اضحك في وشهم، اضحك لهم كده، يقولوا لي الراجل المجنون ده. هي مش جنان، هي حكايه ان انا مش فارق معايا. مش فارق. اشتم براحتك، اغلط براحتك، مش فارق معايا. بس اهم حاجه تكون من القلب مش فارق معاك. بس فينا ساعات ناس تقول لك يا ابونا انا حد غلط فيا بس انا مسامحه. اقول له مسامحه حقيقي من القلب؟ اديت له محبه حقيقيه من القلب؟ تقول لي اه. قلت له طب لو جه عمل الغلط فيك مره تانية، بيقول لي هفتكر له القديم والجديد. دي مش محبه، دي اسمها المحبه المزيفه او المسامحه المزيفه. يا احب الذي يغفر ويسامح يغفر ويسامح على كل حاجه. صدقوني عايز اقول لكم حاجه واختم بيها كلامي عشان الوقت. صدقوني الدنيا مش مستاهله. من فضلكم ما تخلوش الشيطان يخدعكم. الدنيا مش مستاهله. مش مستاهله نزعل من بعض، مش مستاهله نشيل من بعض، مش مستاهله نخاصم بعض، مش مستاهله. موضوع كله بينتهي في لحظه. مش مستاهله. الحاجه الوحيده اللي هتبقى لاي حد فينا هي المحبه، بس هي اللي هتدخل السماء. هذه هي وصيتي لكل المجد قالها وقبل ما يسيب الأرض. هذه هي وصيتي. أنا كأنه بيقول أنا مش عايز منكم أي حاجة تاني. هذه هي وصيتي، أن تحبوا بعضكم بعضا فقط. عرفت تعملها، عرفت تعمليها، لينا السماء. ما عرفناش نعملها، ملناش السماء. لإلهنا المجد دائما أبديا آمين.